بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حوار حول التعارف. أطاب الله صباحك يا أخت الإسلام. أطاب الله صباحك أي جعل الله صباحك طيبا يا أخت الإسلام. يا أخت الإسلام أي أيتها الأخت المسلمة، زادك الله طيبا وبهجة يا زميلتي. الثانية ترد عليها وتقول لها: زادك الله طيبا، أي يجعل الله حياتك طيبة، وبهجة أي الله يزيدك في البهجة، في الفرح، في السعادة، في السرور يا زميلتي. الزميلة الزمالة، ما معنى الزمالة؟ يعني التي تعمل معك، التي تدرس معك في مدرسة واحدة، هي يعني أنتما تشاركان في مدرسة واحدة، فهذه تكون زميلة. زادك الله طيبا وبهجة يا زميلتي. كيف حالك يا أختنا؟ يا أختنا جيد، يعني نسبة إلى جمع المتكلمين. كيف حالك يا أختنا؟ بخير والحمد لله، وأنت كيف حالك؟ على أحسن حال والحمد لله. عفوا، ما اسمك؟ اسمي فلان. وأنت يا أختي ما اسمك؟ اسمي فلان. لطفا، من أية مدينة أنت؟ يعني أنت من أية مدينة، من أية منطقة؟ أنا من مدينة بشاور. وأنت يا أختي من أية مدينة؟ أنا من مدينة سوات. في أية مدرسة تدرسين؟ أدرس في مدرسة عائشة. وأنت؟ أدرس في مدرسة صديقية. في أي صف تدرسين؟ يعني ما هو الصف الذي تدرسين فيه؟ جيد، هل هو الصف الأول أو الصف الثاني أو الثالث أو الرابع؟ أدرس في الصف الأول. إذا كانت تدرس في الصف الأول تقول أدرس في الصف الأول. وإذا كانت تدرس في الصف السابع أو السادس فتقول نفس الكلام، تقول أدرس في الصف الأول أو الثاني والثالث والرابع والخامس والسادس والسابع. وأنت في أي صف تدرسين؟ أدرس في الصف الثاني. لقد سررت كثيرا بلقائك. يعني عندما لقيتك أنا فرحت كثيرا بهذا اللقيا، بهذا اللقاء. لقد سررت كثيرا بلقائك، وأنا كذلك فرحت كثيرا بلقائك. الفرح هو السرور، وليس هناك فرق كبير بينهما في المعنى. وأنا كذلك فرحت كثيرا بلقائك. نلتقي على خير إن شاء الله، في أمان الله. فهذا الحوار يحفظ. أطاب الله صباحك يا أخت الإسلام. زادك الله طيبا وبهجة يا زميلتي. كيف حالك يا أختنا؟ بخير والحمد لله، وأنت كيف حالك؟ على أحسن حال والحمد لله. عفوا، ما اسمك؟ اسمي فلان. وأنت يا أختي ما اسمك؟ اسمي فلان. لطفا، من أي مدينة أنت؟ أنا من مدينة فلانية. وأنت يا أختي من أي مدينة؟ أنا من مدينة فلانية. في أي مدرسة تدرسين؟ أدرس في مدرسة فلانية. وأنت؟ أدرس في مدرسة فلانية. في أي صف تدرسين؟ أدرس في الصف الأول. وأنت في أي صف تدرسين؟ أدرس في الصف الثاني. لقد سررت كثيرا بلقائك، وأنا كذلك فرحت كثيرا بلقائك. نلتقي على خير إن شاء الله، في أمان الله. طيب، ليس هناك يعني مشكلة في المعاني. أطاب الله صباحك يا أخت الإسلام. अल्लाह आपकी सुबह अच्छी कर दे ए इस्लामी बहन। ज़ादकिल्लाहु तीबन व बहजतन या ज़मीलती। अल्लाह आपको और बढ़ा दे अच्छाई में और खुशहाली में, खुशी में, सुरूर में, फ़रहत में। या ज़मीलती, ए मेरी ज़मीला। ज़मीला बोलते हैं क्लास फेलो वगैरह को, जो एक साथ दो लोग पढ़ते हों। कैफ़ हालुक या उख्तना, आपका क्या हाल है हमारी बहन?
بخیر والحمد للہ وانت کیف حالک علی احسن حال، بہترین حالت پر ہوں الحمد للہ۔ عفواً مسموکی، معاف کیجیے، آپ کا نام کیا ہے؟ اسمی فلان۔ لطفاً من ایت مدینۃ انت، براہ کرم آپ کون سے شہر سے ہو؟ انا من مدینۃ فلانیہ۔ فی ایت مدرسۃ تدرسین، کون سے مدرسے میں تم پڑھتی ہو؟ ادرس فی مدرسۃ فلانیہ۔ لو كانت هناك مدرسة لقالت في أية مدرسة تدرسين، لأن المدرسة تدرس، أما الدارسة فهي تدرس. طيب وأنت أدرس في مدرسة فلانية، في أي صف تدرسين؟ کون سی کلاس میں پڑھتی ہو؟ أدرس في الصف الأول، پہلی کلاس میں پڑھتی ہو۔ لقد سررت كثيرا بلقائك، آپ کی ملاقات سے میں بڑی خوش ہوئی۔ وأنا كذلك فرحت كثيرا بلقائك، میں بھی ایسا ہی بہت زیادہ خوش ہوا آپ کی ملاقات سے۔ نلتقی علی خیر، انشاءاللہ خیر پر ملتے ہیں اللہ نے چاہا، فی امان اللہ۔ طيب الآن أسئلة وأجوبة حول التعارف. هل أنت مقيمة في المدرسة؟ إذا أردت أن تسألي طالبة وأنت لا تدرين أهي مقيمة في المدرسة أم أنها مترددة، فتقولين هل أنت مقيمة في المدرسة؟ نعم أنا مقيمة في المدرسة. هذا الجواب في الإثبات إذا كانت هي مقيمة في المدرسة. أما إذا ما كانت مقيمة في المدرسة، يعني لا تبيت في المدرسة، فهي تقول لا بل أختلف إليها كل يوم. أختلف بمعنى أتردد عليها، آتي إليها كل يوم. كيف تأتين إلى المدرسة؟ يعني بأية طريقة تأتين إلى المدرسة؟ آتي ماشية، المشي هو پیدل چلنا، مشينا على الأقدام، فآتی ماشیة، میں پیدل چل کر آتی ہوں۔ آتی بالحافلة الشعبية، الشعب هو پبلک، عوام، الحافلہ بس، عوامی بس، الحافلة الشعبية عوامی بس۔ آتی بالحافلة الشعبية، عوامی بس میں آتی ہوں۔ آتی بسیارة شخصیة، شخصی گاڑی میں آتی ہوں۔ مع من تأتین إلى المدرسة، کس کے ساتھ آتی ہوں مدرسے کو؟ عادة آتی وحدي، عادة آتي مع صديقتي. الآن يمكن استخدام هذه الجمل، مثلا تسألين واحدة مع من تتناولين الطعام، مع من تراجعين الدرس، مع من تنامين ليلا مثلا، مع من تذهبين إلى السوق. فبهذه الطريقة جملة واحدة يمكن أن تكوني منها جمل كثيرة. مع من تأتين إلى المدرسة؟ عادة آتي وحدي. مثلا إذا سألت واحدة مع من تأكلين الطعام، هي تقول عادة آكل وحدي، عادة آكل مع صديقتي، آكل مع الطالبات. جيد. فبهذه الطريقة يمكن استخدام جملة واحدة بطرق مختلفة. عادة آتی وحدی، عام طور پر میں اکیلے آتی ہوں۔ عادة آتی مع صدیقتی، عام طور پر میں اپنی ساتھی دوست کے ساتھ آتی ہوں۔ آتی مع طالباتی، میں طالبات کے ساتھ آتی ہوں۔ بسیارۃ المدرسہ، مدرسے کی گاڑی میں۔ حل انت اکبر اخواتی کی، کیا آپ اپنے بھائیوں میں، اپنی بہنوں میں سب سے بڑی ہو؟ نعم انا اکبر اخواتی، لا بل انا اصغرهن، لا بل انا اوسطهن. هذه الجملة مرت في الدرس الماضي أيضا. ما هو تسلسلك في العائلة؟ فیملی میں آپ کا تسلسل کیا ہے؟ آپ کا نمبر شمار کون سا ہے؟ انا الاولى في عائلتي، انا الثانية في اسرتي. میں اپنی فیملی میں سب سے پہلی ہوں، میں اپنی فیملی میں دوسری ہوں، خاندان میں۔ این تسکنین حالیا، تم کہاں رہتی ہو حال میں، یعنی موجودہ پتہ آپ کا کہاں ہے؟ اسکن فی المدرسہ، میں مدرسے میں رہتی ہوں۔ اسکن فی بیتی، میں گھر میں رہتی ہوں۔ حل تسکنین فی بیت ام شقہ؟ شقہ کذالک و شقہ کذالک۔ حل تسکنین فی بیت، کیا تم گھر میں رہتی ہو؟ ام شقتن، یا فلیٹ میں؟ اسکن فی شقہ، میں فلیٹ میں رہتی ہوں۔ بل اسکن فی بیت، بلکہ میں گھر میں رہتی ہوں۔ ما محنتو کی؟ المحنہ ہوا یعنی کام کاج، مصروفیت، حرفت، جو آدمی کا کام ہو وہ اس کو بولتے ہیں محنت۔ محنہ کا معنی ہے پیشہ۔ آپ کا پیشہ کیا ہے؟ انا طالبۃ علم شرعی، میں شرعی علم کی طالبہ ہوں۔ انا طالبۃ جامعیۃ، میں یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ ہوں۔ طالبۃ فی الثانویہ، میٹرک کی طالبہ ہوں۔
ما ہوايتك، آپ کے ہابی کیا ہے، یعنی آپ کا پسندیدہ مشغلہ کیا ہے. ماذا تهویہ، کیا چیز ہے کہ جسے تم پسند کرتی ہو، جس سے انسان دل لگا کر کوئی کام کرتا ہو اور بغیر سیکھے کرتا ہو، اس کو سیکھا بھی نہیں ہے تب بھی کرتا رہتا ہو. فہوایتی المطالعہ، ہوايتی میرا پسندیدہ مشغلہ مطالعہ ہے، یا پھر القراءہ پڑھنا ہے، یا الخیاطہ سینا ہے یعنی سلائی ہے. فهذه الجمل أيضا يجب أن تحفظ إذا يعني أرادت إحداكن تعلم اللغة العربية. فهذه هي اللغة العربية التي درستموها اليوم وقبل ذلك في الدروس الماضية وحتى في الدورات الأخرى. هذه هي اللغة العربية. كل من أراد أن يتعلم اللغة العربية تعلمها بهذه الطريقة، أنه حفظ هذه الجمل وفهمها وتدرب عليها وحولها إلى طرق أخرى، وبهذه الطريقة الله فتح عليه وبدأ يعني قد انطلق ألسنتهم وبدأوا يتكلمون باللغة العربية. بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله.